Aussi وليت نسيي نسمع ma communauté, نسمع les questions تاع الناس, parce que j'ai un petit peu laissé tomber l'idée de poser des questions un peu stériles, عفايس اللي ما يصلحوش vraiment grand chose, وحبيت نهدر نكون كيما يقولوا la voix تاع الناس, parce que كاين بزاف ناس remarquيت باللي عندهم حكايات وقلبهم معمر وعندهم des histoires وعندهم beaucoup de questions يوجهوهم لك اليوم انفال. Donc je vais te poser des questions. Par contre, nous avons séparé بين العلاقات à distance والعلاقات في مواقع التواصل. Parce que كاين ناس اللي سقساوني وقالوا لي mon copain ولا mon fiancé عايش في كندا وانا في الجزائر, هو في الانجليز وانا في المروك, et cetera. وكاين اللي قال لك non, par Facebook. Donc حبيت نسقسيك les questions اللي سقساوهم لنا les abonnés تاعنا. Le résultat واحد. C'est le même. C'est le même. Finalement le même. Bah écoute, on va voir par rapport aux réponses تاعك. Alors, سقساوني déjà pour commencer, هل صحيح ان les relations à distance ما يدوموش؟ هذه حاجه يسمعوها بزاف, تسمع وحده تروحي تحكي لها لصاحبتك تقول لها oui عرفت واحد كذا mais يسكن ليه, تقول لها laisse tomber, ça ne va pas durer. Est-ce que c'est vrai? ما تدومش الا في حاله واحده. نعطيكم اليوم واحد الوصفه اللي تخليها تدوم. اه هادو هما. À noter, à noter, اسمحي لي برك ايناس, à noter الوصفه, c'est juste après les questions de ouf تاع ايناس. وبدات في les questions de ouf تاع. وشنو هما النصائح انفال اللي تمديهم للناس باش تدوم علاقتهم؟ او بعد هذه نحكيو خلوها فيها بعد. Très bien. Alors, on s'est rendu compte وكاين بزاف ناس قالوا لي باللي à force في les relations à distance تدخل une certaine redondance, ما دائما la routine, routine هذيك. العيانه واش درتي اليوم؟ Voilà, دائما salut, ça va, ça va, والو. قالوا لي وسقساوني نقول لك وشنو هما القواعد الاساسيه اللي تستعملهم المراه باش تخلي راجلها دائما يكون ولا son fiancé ولا peu importe يكون قريب عليها, يكون دائما réactif ويقعد toujours باش ما يكرهش من العلاقه. شوف نقول لكم حاجه, والله والله c'est magie والله. وشوفي يعني دوكا des centaines de filles خدمنا على هاد الحاجه. حنعطيك حاجه magique. كوني انتي شتي اذا تاكلي راكي طيحي في الماكل, كوني انتي, sois انتيا. ثاني حاجه لازم يكون عندك des buts ماشي هو برك. روحي خرجي ديري حوايج هو يشوفهم, لازم يكون على باله باللي ماشي هو كامل حياتك. ولازم يكون عندك السخطه, حاجه projet, حاجه كي تدخلي كي تخرجي مع صحاباتك, عندك toute une vie هو il fait partie من هاد la vie. لازمش يكون هو la vie. Exactement. Alors نروحوا l'autre côté اللي بالك كاين ناس اللي كيما كنتي قلتي لنا dernière fois اللي جيتي يهضروا بزاف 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 حتى يكرههم بعضهم. كاين des filles سقساوني قالوا لي سقسي انفال وشنو هو le rythme المليح اللي est sain اللي لازم نهضروا فيه à distance. كيما جاوبنا في la question اللي فاتت, عندك حياتك, OK, انا عندي دوكا ma vie وعندي واش كاين في la vie تاعي, عندي واحد راني معاه en relation هكذا. كيما انايا راني نخدم على ال projet تاعي personnel, la société تاعي راني نخدم عليها, la relation هادي c'est un projet نبدا نخدم عليها. واش ندير كي نجي planifier انا la semaine تاعي؟ Je dois planifier كيفاش نخدم على le projet de relation, كيفاش نخدم على ال projet تاعي تاع la société, كيفاش نخدم على صحاباتي لازم تلاقاهم ونخدم تمشي la relation تاعنا, mes parents, انايا la relation تاعي مع روحي وكذا. نهار planifier كامل هذا الشيء تعرفي بلي انا هاد la personne هو وقتو في la journée تاعي, في le mois تاعي. ما توليش العلاقه شويه calculée؟ لا لا، حنا متفاهمين انا وياه. هذه هي بعد نحكيو في المراحل الصحيحه. انا وياه خلاص متفاهمين دوكا، خلاص جزنا على المراحل، تفاهمنا. عباك كنتاش تبدا هذه؟ تبدا نهار ن décidiو بلي حنا ندخلو en relation, parce que c'est une décision. هي normalement كي نجوزو على المراحل اللي حنحكيو فيها ن décidiو خلاص بلي انا وياك رانا en relation. دوكا هاد la relation ماهيش نستناو العرس, parce que على بالك حنا واش نديرو؟ كيما قلت لكم passé نخدموا على نهار هذاك تاع العرس، عام كامل حنا نوجدو ومن بعد العرس. حنا normalement في la relation تاعنا في الوقت هدايا ما نقولوش وين نكون حنا، رانا نبداو نخدموا على بعد العرس، نخدموا على la relation تاعنا حنا كيفاش راح نعيشوا. انا عندي projet، انت عندك projet، OK، اهضر لي انت واش عندك ونهضر لك انا les problèmes تاعي اللي عندي، ها واش درت انايا، واش رايك انت في الفكر اللي انا خدمت عليه، واش رايك اليوم في la façon اللي انا réglيت فيها le problème تاعي. هنايا تولي ماشي quantité، تولي qualité. L'appel تاعك ما تولي qualité, parce que انا كيفاش نعرف بلي هاد la relation مليحه ولا ماشي مليحه، toxique ولا ماهيش toxique؟ في الاخر هدايا نهار نشوف بلي الطفله هذيك دخلت relation زادت. تلقاي طفله كي تدخل في une relation تبدا تتعب الدنيا وتبدا ت bouger وهو ي encouragerها وتبدا ت voyager. هذه هي اللي نعرف انا. المفروض باللي انا عندي une vie، هو عنده une vie، ومن بعد نبداو نتشاركوا فيها. فكي نتشاركوا فيها تبدا تطلع، بصح ما تقدرش هكا directement. نبداو شويه شويه. كيفاش شويه شويه؟ نفهم شنو هو انا كيفاش نبداو نخدموا صح. رانا on a tombé dans ce problème, tombé dans ce problème، ما يقوليش désolé وخلاص فات هذا le problème. ايا OK، علاش طحنا في هذا le problème؟ واش صرا باش واش درت انايا حتى طحت في هذا le problème؟ Est-ce que بعد ندخلوا هنايا نبداو نتفاهموا بلي doit m'accepter كيما انا و je dois l'accepter كيما هو. وهنايا تبدا تولي les appels يولي عندهم. فايده، اهميه، OK، بعد يكون عنده un pourcentage تاع ال romantique وهذوك الحاجات كامل. كيفاش نقدروا نديروا الامان à distance؟ وكيفاش نقدروا نعرفوا الى الرجل ياو يخدع فينا؟ ما تقدريش، impossible، ما تقدريش، ما تقدريش، غير اذا je sais pas وحده قاريه. كاين علم الطاقه، دوكا كاينو l'énergie، كي تلحقي un certain moment في علم الطاقة تقدري تعرفي. مدير تقولي هذا personne ندخل ولا لا لا. وشنو هما الحدود اللي ما لازمش نتعداوها انفال في علاقة à distance؟ الجنسيه، الجنسية هذه ماشي بك à distance، هذه كامل. s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، كامل يدخلوا في الاخر. كي تلحقوا décider ومن بعد تبنيو un bagage مع بعضكم، une vie مع بعضكم، بعد partager هذاك le شيء، هذاك الشيء ي consommer بزاف من l'énergie تاعكم تاع la relation. شوفي، هي انا على بالي، je comprends بلي كاين des sentiments، يقول لك normalement خلاص انت راكي ليا وانا ليك، بصح راكو تحرقوا في la relation، croyez-moi. شوفي، ما عندها علاقة لا مع الدين لا مع حتى حاجه، راكو تشدوا هذوك la relation au lieu كانت باش تقعد، je sais pas انايا، au lieu que كنا بنقعدوا à vie مع بعضنا رانا نحرقوا فيها. au lieu que كنا حنتفاهموا après 6 mois نولوا ما نتفاهموش après 3 mois. وكي يلحق ال contact physique يصرا في الاخر، شتي كيما اللي مزوجين يولوا متعودين على بعضهم، بصح هنا متزوجين حاجة واحدة اخرى، خلاص راهم في la vie. هنايا يولي la personne il se permet باش يدير معاك حوايج ولا يهضر معاك ولا يكون معاك ب comportement ماشي كيف، parce que خلاص ما يسيش même pas ي développer هاد la relation معاك، ما يسيش. الحق parce que les limites تاعها. c'est bon، لحقتي جبتي من الاخر وجيتي اللور. s'il vous plaît، je sais، je comprends، mais essayez d'éviter كامل le contact، bon ماشي le contact physique mais beaucoup plus sexuel، beaucoup plus. très bien. هل تظنين انفال ان العلاقات التي تبدا في مواقع التواصل الاجتماعي تنجح؟ واعطينا pourcentage puisque انت تهضري بزاف ب les pourcentages. parce que قارية management qualité تسمى. يعطينا. شوفي، اذا كان هي عارفه وشنو relation، كيفاش تمشي relation، يعني intelligente، عندها الذكاء الاجتماعي وتعرف ت viser وتعرف كيفاش تخدم وتعرف كذا، oui نقدر نقول لك، وكاين اللي نجحوا وكاين في هادو اللي نجحوا. اذا لا لا، نقدر نقول لك 90 10. 90 10، 90 non؟ non. OK. parce que ما كاينش وعي العلاقات. كاين حاجة اسمها وعي العلاقات، كيما كاين وعي الصحه، كاين حاجة اسمها وعي العلاقات. اذا انت قبل ما décider تدخلي في relation خلاص خدمتي على روحك و tu connais parce que حنا malheureusement حنا نطيحوا في ال problème باش نروحوا نشوفوا la solution، alors que كنا لازم نقدروا نقراو على solution، نعرفوا هاد la solution قبل ما نطيحوا في ال problème، parce que من بعد انت هاد la solution تولي un outil ت utiliser ه باش ت choisir صح est-ce que ندخل ولا ما ندخلش. mais دوك واش رانا نشوفوا عموما، واش راني نشوف، non. مدينا les points forts و les points faibles تاع العلاقات عبر التواصل الاجتماعي. شوفي، les points faibles قلت لك هي تنحي لك l'identité تاعك، الهوية تاعك، tu te permets تاني ديري حاجه، عندك كرش تقول له لا لا ما عنديش، شنو بزاف. تحبي انت تاني توصلي واحد l'image لروحك، تقولي راني ناكل في الصالون par exemple، ما كاينش كاع تاكلي ساكي في الفراش، خرج درت هكذا. هي ماشي راهي تكذب، هي كاين واحد la vie راهي حابة تعيشها. واش دير هي؟ تبدا زعما تحب تبين له l'image بلي راني في هذاك. تقلز. تقلز. حبيت تقلز، تقلزيش في الفيسبوك اختي العزيزه. هادي. deuxièmement، توصل لواحد l'intimité virtuelle ما كاش منها، يبداو غير يهضروا في التليفون، غير يخلطوا، غير ما كاش منها. من بعد هي تحس باللي هو intime وهي intime، هي ما كاش منها، ماهيش virtuelle. positif، positif، نقول لك علاش، parce que في المراحل اللي حنحكيوهم من بعد كاين واحد المرحلة واسمها التوافق العقلي. هنا اذا كانت هي tu crois لهاد la personne، حبيتي تدخلي معاه relation، تقدري تستثمري هاد الوقت هذايا باش يصرى توافق عقلي بينك وبينه. كما قلنا تولي ديري les appels تاعك يوليو عندهم qualité ماشي quantité، وتكوني واعي، تكون surtout وحده اللي عندها الذكاء الاجتماعي. دائما البنات اللي نقول لهم اقراو على الذكاء الاجتماعي، soyez intelligentes، عرفوا كيفاش تهضروا، عرفوا كيفاش ت poser و les questions. كاين des questions ت poser هم تعرفي هذا personne كيفاش دايره. اقراو على هذا le sujet، تعلموا. Justement, je conseille un livre اسمه l'Ennéagramme. C'est un livre excellent qui parle des neuf personnalités qui existent. Exactement. وكاين ثاني حوايج، des questions تعلميهم pour poser. استثمري هاد العالم باش نتيا تنمي ال côté العقلي. ال côté العقلي هذا راح يقلل بزاف الصدمات اللي تصرا بعد في اللقاء، اذا خدمتي على le côté هذا اللي راهي حابة دوكا راهي en relation. وراهي في فيسبوك باش ما تدبرينش مسكينه بات الاخر، ونقولها essaye كيفاش تخدمي la qualité وتستثمري، و essaye اذا قدرتي، اذا ما تعرفيش كامل شوفي coach ولا شوفي واحد ولا وحده عندها l'expérience في الشيء هذايا تعاونك باش ترجعي هاد la relation تنجح ان شاء الله. هل تظنين أنفال أن العلاقات على المواقع التواصل الاجتماعي تشجع الرجل باش يخدع المرأة في العلاقة تاعو معها؟ Parce que عندنا des malades، on a des malades، عندنا des malades. هاد الشيء يشجع les malades باش يكثروا ويزيدوا. كما قالت لك قبيلة des faux comptes، 2 ans هي عايشه معه كامل. هنايا كامل c'est l'identité، الهويه، هو الهوية تاعو باش ما يمسهاش، باش ما يلوثهاش، باش ما يديرش واش يدير، يولي يدير des faux comptes وكذا باش يعيش واش راه كاين في راسو مع البنات. هو ثاني في علاقة saine، انسان رجل sain ماشي لازم يكون معاه في علاقة تواصل اجتماعي، mais est-ce que le fait لي يكون راجل في مواقع التواصل يشجعوه باش يخدع المراة اللي راه عايش معاها بالك في la vraie vie؟ هذيك راجعه للراجل نفسه، الراجل يخدع يخدع، شوفي الراجل يخدع يخدع لا في التواصل الاجتماعي. هذا واش نقول لهم، تجيني وحده تبكي نقولها شوفي الراجل هذا اللي كتحكي عليه شاف هادي وهادي وهادي، déjà هو مريض مع روحه، déjà هو مش محترم روحه، déjà هو ماهوش محترم روحه نفسه، كيفاش يحترمك انتيا؟ كيفاش te respecte؟ ما respecte ش روحه. قلت لها هذا اللي رقد مع هادي وهادي، désolée على الكلمه. معليش معليش، حنا Voilà، هو n'a pas respecté le corps تاعو، déjà une personne ما respecte ش le corps تاعك كيفاش ي respecte ك انتيا؟ ما تقول لي خاني، نقول لها انت خنتي روحك قبل ما يخونك، بديتي تتنازلي، وحده اللي تتنازل، وحده اللي ما على بالهاش واش راهي حابه، وحده اللي مهم تدخل relation خلاص وتلقايها حكمت عليه بزاف حوايج وتزيد تعاود تسمح له وتزيد تعاود. ما كي خنتي روحك، كي تخوني انت روحك، eh ben la personne اللي قدامك تخونك. وماشي غير هادي، بعد لي c'est un fait d'énergie، parce que هو انعكاس، parce que كاين des vibrations، كاين la loi d'attraction. هنا كي ديريها مرة في زوج ثلاثه، l'attraction تاعك بعد في les، ماشي برك في العلاقات، في les amis، في ال directeur، كاع يجيب لك في ال même vibration. فالراجل اللي يخدع يخدع، فاذا كانت هي زعما حكمتيه وخلاص، c'est pas la peine تقولي نتبدل ولا اسمح لي ولا كذا، parce que هي حاجة تاع principe، حاجة في la personnalité تاع العبد. كاين اللي يتبدلوا bien sûr، يخدموا على بعضهم، مانيش نحكي على نحكي انت دوكا معاه وهو دوكا هكذا هاد la personne، voilà. ونحكيو بك حاجه، هاد الكلام اللي قلته دوكا يختلف على كي تكون وحده مخطوبه، كي تكون وحده مزوجه، ماشي كيف كيف. ها كي تكون وحده مزوجه عندها des solutions، كي تكون وحده مخطوبه ت couper directement. هنايا c'est pas la peine، هنا المراة elle peut travailler على le sujet ولا parce que هنا مزوجه ماشي كيف كيف، باش parce que هنا تقدروا يكونوا بنات مزوجات ولا يسمعوا فينا باش ما يطيحوش في هاد la confusion، voilà. عطينا كيفاش نقدروا وسائل نقدروا نكشفوا بها الكاذب عبر مواقع التواصل الاجتماعي؟ Posez له بزاف les questions، posez بزاف les questions حتى بات، posez posez les questions. À un moment يتفرفش، c'est ça. Exactement، posez les، même الراجل لو يسمع فينا تحب تجبدها اذا كذابه ولا لا لا، posez les questions. وتخيل لازم تكون تبني علاقة بين les questions ت poser. كاينه حاجة برك ما نحبهاش، صارت لي اليوم في وحده مع séance coachée، ما ت pirate يوش les comptes، تدخلوش تشوفوا واش راهي يدير، non non non، ماشي هكذا، c'est très mal، parce que على بالك تادي راحك قبل ما تهدر. Non non، posez les questions، posez les questions، à force à force à force راح تعرفي هذا personne يكذب ولا لا.